امس ينهر فرعون رسل انسانية. اسمع. انا اتعجب لما نسمع شعب ولو يتظاهر ضدنا، نفسه طلع صوته وحسه ببصمة صبعه انتخب. هسه جايين يخيرونه ومن الثاني ينتخبونه ومن الثاني حتى يرجعوا يدورون الحق من عندنا. بس الفقرة انتخبتكم، اما الباقي زورتوه، يا مل فيهم انتخبكم لين جيت وهددتوه. والفقير بحسن نية على بيته واهله يخاف، تقنعوه ببطانية وتمشونه بكم الحاف. حكي يفيدك واقنع نفسك، كلها انتخبتنا ولا تنكر، ما فكرتوا بس بانفسكم، كل من راح وناخب ربعه، واللي فايز بينا كان منه ربع بيكم اكثر، وهسه جايين تكحلوها لما تظهرون الجمعه. جينا ببطن الباطل نتفص والحق الاهل الردة، كل واحد رافع رايه يشوف حسين بظهره يسنده، ايد بايد وكلها تنادي يا ارض بلادي صيحي، نتجمع ما تفرقونا، مسلم صب قوي مسيحي. احنا فقرا وما علينا، انتم للحكم جبتونا، احنا المفروض نتظاهر لانكم انتم اللي لزقتونا، الحاكم انتم اللي تصنعونه ومنا تخافوا وتوقعوا له، وياهو اللي يطلع منا ويحكي رحتوا بسرعه وصفقتوا له. بس الغبي من صفق او خلي نقول لوقية، وذولا كلهم مشتريهم كيف يمثلوا الاغلبية. واليوم جينا نصيح ضدكم والحاكم مريده، انا زيد ولو اطيح خويا شبكي مثل ايده. الاخضر ولا اليابس حكمك ما يحمي المغفل، لوقي الصفق عم عليكم ما حد قال لك عنه تغفل، حتى اللوقي ما نه مذنب انتو جبتونا من ايديكم، لابن المذهب صوتك تطي حتى لو كان يأذيكم. لا ما نغفل جينا نسكتك، واللوق عندنا الصمة، اقطم ايد وما انتخبك، واحلم مني نشوف البصمة. ردنا تحس وما حسيت، مهلا انطينا وكاف ذلة، الله موصب درب الحق ودرب الحق الكل تندله. ما في ذلة اقنع نفسك، انتو للذلة عبيد، 8 سنين نقفص بيكم وهم جبتونا من جديد. وش تتوقع يطلع حاكم شعب ما بي لوضه مخلص، جذر الخايس منه شو يطلع طبعا حاكم يملك مخلص. جذر الخايس راح نشلعه ونزرع الورد بداله، انتو زبالة واللي يحكمنا ما نريد يكون زبالة. ايد الوحدة لا ما تصفق، اما ايش رايك كنا ايد الترك ازيد ويا شعنا ويا صبيحة، شبكي نصر كنا من جديد، انا عراق وبس. #اناعراق وبس، خلي يوصل للمريخ اليوم.